السلام عليكم. لم أكن أرغب في التطرق إلى حديث يخص الأمهات الفاشينيستات ولا في الخوض بجدل مع هذه الفئة أو من يناصرها، لكن ما يطفو على السطح في الآونة الأخيرة وازدياد عدد المتابعين والمدافعين عن النساء اللواتي اتخذن من أمومتهن مصدر رزق ومن أطفالهن تجارة رابحة دفعني إلى فتح هذا الملف. أود التوضيح أننا لا نسلط الضوء على شخص بعينه بل على الظاهرة ككل، وأقدم طرحا ناقدا من وجهة نظري النابعة من كوني مسلمة وأما وجب عليها إنكار المنكر. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. القصة الكاملة تبدأ عند هذا النوع من الفاشينيستات بنشر صور لطيفة رقيقة للأم وأطفالها وزوجها بهيئة مثالية وحياة وردية كتلك التي نراها في الأفلام والمسلسلات التركية، مع معلومات مبسطة في التربية، ثم تصوير اليوميات مع طفلها بكل تحركاته وسكناته ومواقفه المحرجة وغير المحرجة، وحتى وهو نائم لا يسلم من كاميرا الجوال لأجل كم من المعلومات ما يلبث أن يصبح مصدرا رئيسيا للتربية ومرجعا لا تشوبه شائبة محفوظا من كل خطأ أو عيب عندهم. يترافق مع حملات إعلانية ممولة وتسويق بكل الطرائق الذكية والغبية بهدف استقطاب عدد أكبر من المتابعين، لا لأجل شيء إلا لأجل تصحيح مسار العائلات التربوي وفق ما تدعي تلك الأمهات. ويكون عرض نموذج الحياة الآمنة المستقرة بلقطات سينمائية أساسية في صفحاتهن، مرفقا بكلمات تداعب المشاعر ودموع تسكب بين حين وآخر على أطفالنا المنتهكة حقوقهم المهدورة كرامتهم من قبل أهلهم الذين لا يفقهون شيئا في التربية. ويتم تصوير الأطفال بملابس لافتة وحركات مدروسة وجعلهم سلعة للترويج لإعلانات الشركات، حتى يصل الأمر إلى انتهاك خصوصياتهم ونشر قصصهم للعبرة في كيفية تعامل الأم معهم. وإن اضطرت إحداهن أن تذكر لنا كيف بللت طفلتها الفراش أو تصور أخرى لنا كيف حلقت شعر رجلي ابنتها البالغة من العمر 9 سنوات، أو ربما تستغل ردة فعل طفلها على خبر وفاة جدته لتلتقط بكاميرتها دموعه وتكسب فيديو يجعلها ترند المشاهدات عدة أيام. أي مكان اسمعني My mother. اسمع ماما، اسمع ماما، اسمع. ذهب الناس صح؟ مع أبوك، مع أبوي، مع أختي. سأعرج قليلا على الطرح التربوي ولن أطيل فيه، لأن له أهله الذين ينتقدون ما تقدم هذه الفئة ويصوبون كل مرة كثيرا من الأخطاء التي تفضح الجهل المختبئ خلف الصور البراقة عند من يدعين العلم بالتربية النابعة من تجاربهن مع أطفالهن، وقراءات هنا وهناك من منشورات فيسبوكية أو خواطر ذاتية أو حتى تربوية، وكأن الدراسات والجامعات التي فتحت أبوابها للتخصصات التربوية والنفسية والطبية ليست ذات فائدة، أو هي عديمة الجدوى قياسا إلى تجاربهن، فهي الأقوى والأجدر بالمتابعة والأكثر صدقا. فمن قرأ عدة كتب في الطب مثلا واطلع على عشرات المقالات صار من حقه أن يمارس مهنة الطب ويضع عند اسمه حرف دال، ولعله يسبق الأطباء الذين أفنوا أعمارهم بين الكتب وعلى مقاعد الجامعات. ما تطرحه تلك الفئة وتسوق له ما يلبث أن يتحول إلى مصائب تربوية تفسد أكثر مما تصلح، فمن قال بغير فنه أتى بالعجائب. ثم إن إدمان متابعة يوميات تلك الفئة وما تنشره من الصور والفيديوهات والتأثر بنمط الحياة الباذخ بطريقة لا يمكن تحقيقها في بلادنا المليئة بالحروب والمخيمات المنكوبة بأصحابها، فضلا عن ادعاء المثالية والتسويق للأفكار التربوية السحرية. كل هذا
قد يصل ببعض الأمهات إلى الشعور بالدونية والاكتئاب، فترى حياتها بالحضيض لكونها لا تستطيع شراء الألعاب والقصص التي مدحتها تلك الأم الفاشينيستا، أو لعجزها عن دفع ثمن للباس رأته على ابنة تلك ووصفته بأنه الأريح أو الأفضل، أو للحظة غضب عاشتها أمام طفلها ولم تتحكم بأعصابها مثلما رأته من تلك الفاشينيستا ذات الهدوء وذات الصبر والتحمل الذي ما تنفك تدعو إليه. فاستمرار لوم الأم على كل سلوكيات طفلها يجعلها في خانة المسؤولية دائما عن أي تصرف سيء يصدر منه، جالدة ذاتها لعدم استجابته لها بعد النصائح التي وجهتها الفاشينيستا لها. ومن ثم تغدو تلك الصفحات خطرا نفسيا على الأم وأطفالها وحتى على حياتها الزوجية، وقد يصل الأمر إلى الانفصال والطلاق. فالمقارنة بين الواقع ووهم الحياة المثالية التي تتابعه على شاشتها يحبطها ويشعرها ببؤس أيامها، فلا زوجها يشبه ذاك الزوج المتعاون مع زوجته الفاشينيستا الخاضع لرغباتها، ولا الأطفال منصاعون مطاوعون لإرادتها، مع أنها تستخدم نفس الكلمات السحرية وطرائق العلاج ذاتها التي تستخدمها الفاشينيستا، لكنها لم تنجح مثلها. لا أنكر الفائدة التي قد تجدها بعض الأمهات من هذه الصفحات، وخاصة صاحبات الأمومة الجديدة، لكن غدا الأمر ويا للأسف تجارة رابحة ولقمة عيش لتلك الفاشينيستات، وحب الظهور والشهرة والأضواء أعمى العيون، فصارت إحداهن لأجل تحقيق غايتها يهون كل غال عليها وتخرج خصوصيتها في بيتها ومع أطفالها إلى العلن. يراودني سؤال كلما رأيت صفحة لأم مشهورة: أما كان لك أن توصلي المعلومة من غير نشر صورك وصور أطفالك؟ إذا كانت الغاية الحقيقية هي إيصال المعلومة الصحيحة، فلست بحاجة إلى جلسة تصوير في كل مرة تريدين كتابة منشور، ولست بحاجة إلى استخدام أطفالك وسيلة. وسؤالي الثاني: أما فكرت يوما أنك تنتهكين خصوصية أطفالك بهذه الأفعال، ثم تضعينهم بطريق الشهرة منذ صغرهم، وهو ما يجعلهم عرضة للاضطرابات النفسية وفريسة سهلة الاصطياد لذوي النفوس الضعيفة؟ وحين يكبر طفلك، ماذا لو انزعج من صوره المعروضة على عامة الناس ونشر حالات له يفترض أنها كانت داخل بيته بين أمه وأبيه، ليتفاجأ بأن الجميع يعلم عنه أكثر مما يعلم هو عن نفسه؟ أما أمهات اليوتيوبر فتلك طعمة أخرى. لقد صدمت حين رأيت أما تستغل طفلتها بأبشع صورة لتصور فيديوهات وتحقق ملايين المشاهدات، فتارة تزوج ابنتها لدمية على هيئة رجل بمشهد تمثيلي سخيف، وتارة تجعلها تتناول أشياء مقرفة أو ضارة من باب المقالب والضحك، وتتابع في كل يوم مزيدا من الاستغلال والاتجار بطفلتها لكسب المزيد من المال. وآخر يصور طفلته وهي تبكي وقت اللقاح أو وهي جائعة، وقد تظهر الواحدة منهن على أنها خبيرة بالتربية ناقلة لتجاربها، وفجأة تطل علينا بنصائح طبية، أو تتحول إلى محللة سياسية، وربما إلى مستشارة أسرية ونفسية، أو خبيرة تنمية بشرية وتطوير ذات وتأهيل زواج وطلاق، تدلي بدلوها في كل مناسبة وبأي موضوع يطرح تدعي العلم والمعرفة به، وحقيقة لولا هذه المواقع لما سمعنا حتى باسمها. أما من تخرج علينا بفوائد لتنظيم الوقت مثلا، أو إدارة الأم لمنزلها وأطفالها والاستمتاعها بوقتها الخاص والعام، وتأديتها لشؤون زوجها وعلاقاتها الاجتماعية، سؤالي لك أنت نفسك: هل بقي لك ولطفلك أي من الوقت وأنت تقفزين من الفيسبوك إلى الإنستغرام إلى التويتر ثم إلى اليوتيوب لتعطينا تلك النصائح؟ بالله عليكم، كيف تستطيع إحداكن التوفيق بين التنقل بين كل هذه المواقع وحقوق زوجها وأطفالها، بل حقوق ربها وعبادتها ونفسها؟ ثم إن هذه المسيرة المشرفة تختتم عند كثير منهن بفتح مجال للاستشارات التربوية، وهنا مربط الفرس والغاية العظمى من كل الجهود السابقة المبذولة، فهي تمن على الجمهور أنها أخيرا
ستتمكن من تفريغ نفسها بضع ساعات لتجود عليهم بحلولها السحرية وتجاربها الفريدة مع أطفالها وأطفال الجيران لتنقذ الأطفال من جهل أمهاتهم، علها ترفع من مستواهن التربوي. وما على الأم التائهة الضائعة إلا حجز استشارة تلو الاستشارة بمئات الدولارات، ثم ستحل كل مشاكلها مع نفسها وأطفالها وزوجها للأبد. وكأن الاستشارات التربوية بسطة بسوق. تفضلي يا ست. أما التعقيب الثاني فسيكون على بعض الأفكار المسمومة التي تبث في أذهان الأمهات بطرائق لطيفة وكلام معسول. فمثلا مفهوم الحرية التي تروج له بعض الأمهات بقول أنا حرة، حرة بجسدي، حرة بلباسي، حرة بفكري، حرة بكلامي ما دمت لا أؤذي أحد. هذا الكلام قد يبدو براقا، لكن تعالوا نقترب أكثر، زوم أكثر. حرة بجسدي، بلبسي، بفكري، لا سلطة، لا ضابطة. كأننا سمعنا هذا الكلام في مكان ما. إنه خطاب النسوية، فالحرية هي غاية عظمى تقوم عليها النسوية وتدعو لها بكل ما أوتيت من قوة. وتتجلى الحرية بحرية الجسد، أن افعلي ما شئت كيفما شئت بجسدك. فحين تربي طفلك على هذا المفهوم ويعود لك بعد سنوات ليخبرك أنه اكتشف ميوله الشاذة، فما عليك إلا أن تشجعه وتدعمه. ولربما أتت ابنتك برفقة بوي فريند فلا يمكنك حتى سؤالها من هذا، فهي حرة تربت على هذا المفهوم منذ نعومة أظفارها. أما الضابط الديني للحرية التي تتغنى به تلك الفاشينيستات فأود أن أهمس بآذانهن متسائلة: أي دين يا ترى ذاك الذي يضبطكم؟ الدين الذي يجعل المرأة تتخلى عن هويتها الإسلامية، عن حجابها مثلا، عن مبادئها، عن قيمها التي تحفظ كرامتها وعفتها. الدين الخفيف اللطيف الكيوت الذي يمسح على رؤوس كل أصحاب الديانات الأخرى ويقبل أيادي من يقتله ويشرب من دمه لأنه مسلم كيوت. الدين الذي لا يناسبكن أن تنشرن عنه لأنه قد ينقص من عدد المتابعين. وفي كل المنهج التربوي الذي تسلكه تلك الفئة ينحى الدين وتعاليمه، وإن ذكر فمن باب رفع العتب، لا كتأصيل لدين راسخ تبنى عليه التربية بكل ما فيها. وكأننا بحاجة إلى مرجعيات غربية وقوانين وضعية لنتعلم كيف نربي أولادنا ونعلمهم. فالقرآن لم يعد يصلح معهن، فهو الذي يحتوي على آيات فيها عنف لا يناسب المسلم الكيوت، والسنة النبوية باتت في أنظارهن سبب تخلفنا ورجعيتنا. ففيها النهي عن المخالطة والمصافحة بين الرجال والنساء وكثير مما لا يناسب دعوات الحرية ويقف عائقا أمام نجاح تلك الشخصيات. فما دور الدين إذن في التربية؟ قد عزل وهمش وكأننا نربي بلا مرجعية دينية. المهم صحة الطفل وبناء جسده وعقله ونفسيته بمعزل تام عن الانضباط بتعاليم الإسلام وبعيدا عن المعايير الشرعية التي جاءت في القرآن والسنة. فلاحظوا، هل بينهن من سارعت لتعليم ابنتها القرآن أو اللغة العربية كما تهرول راكضة لضمه إلى فريق عزف بيانو أو رقص باليه؟ هل قدمت لنا تلك الأمهات حلولا وطرائق لتعليم أطفالنا الصلاة أو كيف تجعل ابن العاشرة يواظب على صلاة الفجر ويحب مجالس العلم؟ أم وضعت بين مئات الصور التي تنشرها صورته وهو متوجه إلى المسجد يوم الجمعة؟ ما نراه حقيقة يجعل الأمهات تساق في قطيع نحو تربية متشربة بالقوانين والأخلاق الأوروبية، وينشأ الطفل نافرا من دينه متعريا مما جاء بالقرآن الكريم، وقد يكون محاربا في الصف الأول لكل المسلمين. أما المرأة المثالية القدوة التي ترسمها وتروج لها تلك الفاشينيستات فهي من انسلخت عن دينها ورمت خلفها كل حد شرعي يضبط سلوكها أو يقوم أخلاقها، وهي القوية المستقلة الحرة القادرة على العيش وحدها ومواجهة الظروف تلك التي ليست بحاجة إلى كتف رجل تسندها، سواء كان زوج أو أب أو أخ
أو كلما زاد دخلها المادي زادت قوتها وتكللت بالنجاح أكثر، فالثروة هي المعيار. كثير من الحقائق القبيحة يخفيها هذا العالم الأزرق عن هؤلاء الذين تصدروا شاشاتنا وباتوا يدعون ويقدمون لكل مناسبة على أنهم المؤثرون. هؤلاء يصح أن نسميهم الهادمين لأفكارنا، لمعتقداتنا، لبيوتنا، المدمرين لنفوس الأمهات والآباء والأطفال بأفكارهم. بؤس الحال الذي وصلنا إليه جعل الأقوى والأجدر باللقاءات التلفزيونية والإذاعية ليس من يتفوق أكاديميا أو يتميز أخلاقيا، بل من يملك عدد متابعين أكثر يتصدر قوائم القدوات حتى إن كان من أرذل الناس أخلاقا وأكثرهم انحرافا. وأخيرا رسالتي للأمهات: أؤمن بشدة أن التربية هي علم وفن وجب على الوالدين تعلمه، خاصة مع كل التحديات التي تواجهنا نحن الأمهات المغتربات وكثرة الصعوبات التي نتعرض لها في تربيتنا لأولادنا. لكن يبقى السؤال: ممن تأخذين هذا العلم؟ من الأكاديمي المختص الذي يشهد له بحسن السيرة والأخلاق، المنتمي لديننا المعتز بسيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أم ممن يتعرى من دينه ويتمنى لو فصل على هواه وتخلى قليلا عما جاء به حتى غدا محاربا له؟ من الطبيب المختص الذي يبني منشوراته على أسس علمية أفنى جزءا من عمره لتعلمها ودراستها، أم ممن تتكئ على تجاربها مع أطفالها؟ فالقراءة والثقافة التربوية وصياغة المحتوى الفيسبوك شيء، والاستشارات الطبية النفسية شيء آخر تماما. وكثير من الاستشارات التي في ظاهرها أمور تربوية بسيطة قد تخفي وراءها حالات عضوية أو اضطرابات نفسية لن يلحظها إلا المختص الحقيقي. كذلك فإن هذه الاستشارات ومثيلاتها من المشاكل النفسية أو الأسرية بحاجة إلى أكاديميين مرخص لهم لمزاولة هذه المهنة، فهي أمانة عظيمة والمستشار مستأمن. وللأمانة فليس كل الخطأ واقعا على المشاهير من هذه الفئة، بل جزء منه يعود إلى الجمهور المتابع الذي يقدسه ويعطيهم الحصانة وصك الثقة والصدق لكل ما يخرج من أفواههم. وقلة وعي بعض الأمهات يبعدهن عن تكلف عناء البحث عن صحة ما تسمع. لكن مهما صفق الجمهور وأثنى ومدح وتصدر الغير مختص الشاشات وأعطى نفسه الألقاب، يبقى غير مؤهل. ومن دواعي الأسف أن بعض أصحاب الاختصاصات يجاملون تلك الفئة ليصلوا إلى جماهيرهم. ثم إن التهمة المعلبة الجاهزة لكل من ينتقد ويعترض على تلك الفئة هي الغيرة والحسد والحقد من نجاحهن وشهرتهن، والعبارة الدائمة على لسانهن ولسان أتباعهن: المرأة عدو المرأة، فإن كان النجاح هو ما وصلت إليه تلك النسوة فهنيئا لهن ولمثيلتهن بما حقق. أما نحن فلدينا ميزان آخر للنجاح يبدأ من علاقتنا بربنا وخالقنا، ثم بيوتنا بمن فيها وأزواجنا وأولادنا، كلها نجاحات أساسية لا تتجزأ في حياة المرأة المسلمة. فلا يمكن أن أنجح بعملي خارج المنزل على حساب أطفالي وأسرتي، ولا حتى على حساب قيامي بحقوق الزوجية. هذا النجاح الذي نسعى إليه يجعل من أنفسنا أسوياء أنقياء، نساء متزنات منضبطات أخلاقيا وسلوكيا، ويزرع في نفوس أطفالنا الاعتزاز بهذا الدين وبكل ما فيه، فيبنيهم رجالا لا مخنثين وفتيات عفيفات معتزات بدينهن لا مائعات مفسدات. فنهج النبي صلى الله عليه وسلم وقود تربيتنا، وسير الصحابة منبع هممنا، وليست أمتنا بحاجة إلى مزيد من خراف تعلف ولا إلى مزيد من الميوعة والبلادة وسوء الخلق. وأختم بأن من أرادت أن تجد البديل عن تلك الفئة فالبدائل كثيرة ولا يمكن أصلا المقارنة، فالأطباء والاختصاصيون التربويون موجودون بصفحاتهم وكتبهم وسيرهم المشهود لهم بالعلم والصلاح والخير، ولن تجدي عند أحدهم من يستعرض خصوصيته أو أطفاله أو حتى جسده، فغايتهم أسمى وأنقى، مع الملاحظة أن كثيرا
كثيرا منهم مهمشين من قبل حكوماتهم ومجتمعهم بتجاهل حقوقهم وقلة تقدير علمهم وتقديم أهل الفن والطرب وغير المختصين عليهم، وهو ما أفقد المجتمع المصداقية والثقة بكلامهم. وبعضهم قد تأخر بالتسويق لنفسه من خلال وسائل التواصل، وذلك ما جعل الساحة فارغة أمام غير المختصين ليتربعوا بكل قوة. وهمستي الأخيرة في أذنك التي أتمنى أن ترافقك في مسيرة أمومتك. أما الأمومة المثالية فهي غير موجودة، وليست هناك معايير علمية دقيقة أو مسطرة تثبت أنك أم جيدة كفاية أم لا، إنما هي خطوط عامة حمراء وخضراء ندندن حولها نحن الأمهات مع ما يتناسب من ظروفنا الخاصة وحياتنا الشخصية وواقعنا الذي لا مفر منه، فنصيب مرة وقد نخطئ مرات ومرات، ثم نعيد الكرة فنصحح المسير، ولا ننسى أن كل هذا يصب في الأخذ بالأسباب فقط، وأن مرد الأمر كله إلى الله بيده وبتوفيقه وبفضله علينا. فنبي الله نوح عليه السلام كان ابنه كافرا، وسيدنا إبراهيم عليه السلام كان أبوه كافرا.